و l'histoire هذه تاع الطودرو هذه صرات لي انايا، c'est une véridique histoire véridique. احكيها لنا. قسما بالله دخلنا للسيرو النهار اللي قدبونا كيما نقولوا احنا حراقه، احنا جينا في بوطيات. انا ما نتمنى لاي واحد يجي في بوطي خوتي، ما نتمنى لاي واحد يجي في البوطي، نتمنى كاع تجوا فيزا والحكومة الجزائرية تعاونكم باش تطلعوا معززين مكرمين. احنا تكرفسنا، رقدنا برا، الماء بارد، قوارب الموت، les menottes. انا من حطيت كراعي في اسبانيا داروا لي les menottes، انا عمري ما داروا لي les menottes. انا كنت تريني مع مولوديه وهران water-polo، كنت sportif، كنت pâtissier، خدمت الشيراطون تاني la pâtisserie وكاع، وصرا لي un coup كيما نقولوا حنايا وكاع طردوني من الشيراطون، un pied-noir، الله يجعل ربي ان شاء الله يسمح له، طردني وهرس لي كاساني كيما نقولوا حنايا، الفؤاد تاعي تكسر. سيدي نوح. دفعت، انا ما كانش كاع في راسي باللي باش نحرق، ما كانش في راسي باش ننتقل الى ديار الغربة. انا كنت نسمع بها l'Europe، كنت نتريني وكنت ندير la pâtisserie bien منا كيما كاع خوتي الجزائريين، شباب الجزائري. هذيك هي اللي دفعتني انني انتقل ونجي الى ديار الغربة، الضغوطات النفسية والزعاف و les nerfs عليها، c'est pas facile. على كل حال خوتي، من قدبونا اداونا للسيلونات، ادونا في الاولى الواحد كيما نقولوا احنا كي واحد تاع الجدارميه هكا في واحد الدوار، خرجنا في كاربونيرا. dédicace كاع لخوتنا صحاب باطمه طلاين اللي حرقوا معانا واللي ايضا كانوا معانا وتكرفسوا معانا كاع في هذه l'expérience هذه. اداونا لهاد الاخر، ومن بعدك من تماك جابوا لنا واحد البيس داونا للسيلونات، السيلونات تاع la marine. ايا دخلونا صبنا واحدين شلافه قبلنا تماك، dédicace كاع الناس شلف، العروبة والرجوله، موت عليكم خوتي. صبنا شلافه تماك كانوا جايبينهم déjà من قبل. ايا دخلونا منا عطاونا باياسات مطراسات ترقد ومنا. ايا بدينا نندمجوا مع خوتنا نهضروا، واحد فيهم مرد شلفي، كانوا يعطونا الصباح كانوا يعطونا ساعة كي ال madeleine بال jus، وفي الفطور يعطونا الكسرة بالفرماج، وفي الليل يعطونا الكسرة بال thon. أوي. هذه هي الماكلة تاعك تماك. في الاخر مزايا شغل كيما نقولوا حنا كيما حبس عسكري صافي، حتى يصورونا ويبصمونا ويورونا 4 ايام ونص كيما هكا غير تحت كرفيس. ايا واحد قد باده intoxication، قد باده شلفي مسكين intoxication، طاح، صحابه ما عرفوش كيفاش يترجموا له كاع، راك فاهم كيفاش السيد ولا يزبد كاع. إيه انا جيت عند السيد قلت له ماله صاحبك ماله؟ اودي قال لي طوض الروا طوض، قالها شغل بالزعاف، قالها شغل بالزعاف وبالخوف كما طوض الروا، قال لي طوض الروا ربوها طوض الروا. شو تضر هذه؟ قلت له شيله طوض الروا هذه ما فهمتكش، قلت له اسمع لي، قلت له هذه ماركة تاع دواء ولا شنو؟ ابي ضحك ابي بكي خوتي والله. يا ودي قال لي طوض الروا، قال لي طوض الروا، قال لي مالك، قال لي تمشي جزائري ولا ما قاليش ندير له جلالي، انا قلت لي نقول خول جلالي، قلت له اخي حنبوك يقعد تاكن سيسي ومن قال لي طوض الرو طوض الرو. ما بغاش ها. ايه قلت له دره ال thon ال thon، قال لي واه دره ال thon، قال لي يا مالك، قال لي اي قعدت نفهم منها فهم. تضروا تضروا. طوض الرو. اي مين داونا فوتنا 4 ايام، من بعدك داونا الحبس تاع خوزيرات خوتي، داونا الحبس خوزيرات تاع حراقه. هي من نزعفوا منا وكادو الشلفاوه ينوضوا نقدبوا هكا في البيبان ونقعدوا نضربوا طوض الرو طوض الرو طوض الرو، راح يتكلم طوض الرو. هذه هي قصة طوض الرو، هذه هي خوتي. دخل في التاريخ وداري دخل في التاريخ. ربي كاع يحفظكم شلفاوه خوتي، نموت عليكم، c'est un grand plaisir ونتمنى.